زي ما حصلت الحادثه دي قبل كده في البلد الاوروبي. بقول لك ايه يا مجيده يا اختي، احنا نعمل زي ما اتفقنا، نشتري تكييف شركه. امي وش كان هذا؟ راح الاولى وش بها الحاله فارقه هكذا؟ ما فهمتش واش راهم دايرين لا كريف. اسمع بالك راهم دايرين لا سياسه. يرحمك الله. هيا روحي ترتاحي شويه. هيا يا امي. بشفى ان شاء الله عليك، بشفى يا سيدي. حتى واحد. يا امي ادخلي الغرفه ارتاحي ودوك نجيب لك الياغورت باش تشربي به الدواء. ايه الياغورت يفيدني بزاف. هيا صح. وهادو وين راحوا؟ خليك منهم يا امي، هذه يكونوا دايرين قيلوله. دوك انا نروح نشوفهم. هيا حالا حتما مسعود باید بره یکی رو پیدا کنه بیاره. آره خب چون وظیفه اونه. بابا اون بنده خدا الان وضع حال خوبی نداره. چند روز بعد مراتشو کرد دیگه. میگم موافقی من برم بالا رخت و لباس مسعودو بشورم شونه‌هاشم بمالم؟ نه برو یه نفر واسه شوفاشخونه پیدا کن بیار. کیو پیدا کنم؟ از کجا پیدا کنم؟ برو از خود مسعود بپرس، آدرسشو بگیر، برو با ماشین یکی رو بردار بیار. برو تا بقیه سرمو نخوردن. خیلی خوب چشم. روحي خطيني صح، خليني خليني نشرب قهوتي. اسمحي لي. ما نسامحش. كم رايحين تهبلوني؟ راسي راهي يسطر الليل كامل ما رقدتش، وهذاك الكلب تاعها عو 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 هبلتوني. ماما انا سمعت ولا غير يديرونجي ماني. اسمعي خطيني راح نرمي لك هاد القهوه. هاي ما عمري خرجت. هاي وش بيك تضحكي هكايا؟ حكمك تجرب ماني. والله ما على بالي يا بنتي، ما على باليش. تكوني قليتك شي حاجه وخرجت عليك. دوكتي ما تحشميش على اصلك. روحي بعديني حتخرجي لي القهوه من وذنيه. والله غير ما فهمت علاش راني نعطس هكذايا بخطون، والله ما خرجت البرد. انا نقول لك علاه، نهار كنتي داخله خارجه لصال دو بان تدوبشي وتبغي تخدمي في الكوري. خرفت ما تخليش. لا اكلت على الاخير. بونجور يا جماعه. سكري نشبهها وبتصحي. شو هو ام سعيد؟ نعم عمر دكور. هو بنحلى قريب. اجبي. كيفك ام سعيد؟ ام سعيد؟ ام سعيد! لك يا عمي شو السر انه ام سعيد بتسمع الكل الا انا ما بتسمعني؟ كيفك كريم؟ ما تقولي انك رشحتي؟ لا جربت. اضرب. سلامة قلبك ولك سلامة قلبك. حمود يا عمي وصلت. ايه سلامتك صحة سلامتك. الله نهار قطع علينا يعني كان كارثة. لا كارثة، كان في كارثتين. ها